السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم شباب؟ وياكم عمار محمد من قناة عراقي جيمرز على اليوتيوب. اليوم رايد من عندكم تدخلون بكلاني في لعبة كلاش اوف كلانس، clan جديد هسه سويته اسمه اشباح الحروب. ومثل ما تشوفون القوانين، دعم level 3 وفوق، يكون مستواك فوق 35 يلا تدخل، والأقل ما يدخل، وتوازن دعمك ويا الطلب، و elder تدعم 200، بس الصراحة يعني ما كاملة بالقوانين. elder تدعم 200 وال co-leader يعطى ولا يطلب. واتمنى تدخلون وياي بال clan. والصراحة clan جديد، واشوفه اذا نجح ان شاء الله اسوي له فرع ثاني لل clan. وشكرا لمشاهدتكم الفيديو، ولا تنسوا subscribe و like.